السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتي. اليوم سأقدم لكم فكرة سهلة وجميلة جدا باستعمال الأوراق الملونة، حيث سنصنع معا ورقة مزخرفة تصلح للزينة والأعمال اليدوية. تابعوني خطوة بخطوة والنتيجة ستكون مبهرة بإذن الله. الأدوات التي سنحتاجها بسيطة ومتوفرة في كل منزل: أوراق ملونة، مقص صغيرة، وورقة بيضاء صغيرة لنرسم عليها الشكل قبل قصه. أولا نضع الورقة البيضاء فوق الورقة الملونة، ثم نرسم شكل ورقة الشجر. بعد ذلك نقص الشكل بحذر مع عمل خطوط متوازية من الوسط نحو الجانبين، مع ترك الحواف متماسكة لتعطينا شكلا جميلا ومتناسقا. الآن سنأخذ شريطا من الورق ونبرمه جيدا حتى يصبح على شكل عمود رفيع، ثم نلصقه في وسط الورقة ليبدو وكأنه الساق الرئيسي للورقة. بعد تثبيت العمود نحصل على ورقة ملونة جميلة يمكن استعمالها لتزيين الجدران أو دفاتر الأطفال أو حتى لصنع باقة أوراق ملونة تضيف لمسة فنية رائعة للمنزل. أتمنى أن تكون هذه الفكرة قد أعجبتكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. شكرا لمتابعتكم وإلى اللقاء.